أعتقد هذا الكونفرنس في هذا التوقيت مهم جدا وتاريخي، باعتبار أن سوريا دخلت مرحلة جديدة وخصوصا بعد انهيار النظام البعث، وقد تطلب ذلك من محورين. المحور الأول هو كيفية بناء سوريا الجديدة وماهية سوريا الجديدة الديمقراطية التي نعتزم القيام بالمشاركة في بنائها، والتي لابد أن يكون للكرد دورا فيها. أما المحور الآخر فهو القضية الكردية وسبل حل القضية الكردية. لذلك الكونفرنس اجتمع من أجل تحديد الرؤية الكردية المشتركة الجامعة بخصوص كيفية حل القضية الكردية في سوريا. لهذا ما تم الاتفاق عليه أعتبره نقطة محورية مفصلية مهمة في تاريخ سوريا الديمقراطية الجديدة وفي تاريخ الكرد أيضا. في البداية أهنئ هذا المؤتمر لجميع السوريين ولجميع أصدقائنا العرب في العالم العربي. في الحقيقة هذا المؤتمر هو بداية من أجل توحيد الرؤية الكردية والخطاب السياسي الكردي، من أجل أن نكون قوة أساسية وفاعلة في مستقبل سوريا، وأيضا قوة فاعلة في التحول الديمقراطي في معالم المستقبلية لسوريا. فهذا المؤتمر باعتقادي سيعزز بالوحدة السورية بشكل أكثر، لأننا بقدر ما نكون قوة فعالة وقوة إيجابية وقوة بناءة سيكون لنا دور إيجابي أيضا في التفاعل والاتفاق مع القوى الديمقراطية في سوريا. فأريد أن أركز على نقطة، بأن هذا المؤتمر ليس مؤتمر الانفصال عن سوريا، بالعكس هو المؤتمر تعزيز وتوحيد الأراضي السورية والسيادة السورية والمكونات السورية بشكل أكثر. وإنني أرى بأن هذه الخطوة يمكن أن تكون بداية لعقد اتفاقيات بين القوى الديمقراطية وقوى التغيير في سوريا المستقبل.